السلام عليكم شباب، عندي اليوم طريقة استخدام مثبت السرعة بأي سيارة. هاي عندي اليوم سوناتا 16. هذا هنا مكان مثبت السرعة. طبعا مثبت السرعة يشتغل بعد 50 إلى 60 كيلو. خلينا نوصل صوت الراديو. جاي امشي 143 اني. شو تسوي؟ عندك هذه الكروز، بس تضغطها مجرد ضغطة واحدة الكروز، راح تشوف كروز اشتغل بالدشبول. بعدها ضغطة على ال set لجوا، ضغطة واحدة، طلع عندك set، يعني set up، اختصار تثبيت. هسه انا شلت رجل عن البنزين. هاي شوف هذا البنزين اذا تشوفه واضح، وهاي السيارة جاي تمشي هسه 140 ثابت. ازيد سرعة بعد ما يحتاج تضغط بنزين، وايضا تحفظ بنفس الوقت. فمجرد ما تضغط للاعلى، شوف السرعة شلون جاي تصعد، اسمع صوت المحرك. هاي انا ضاغط، طبعا ما ضاغط بنزين شباب. شوف شوف، هاي 150، 156. اريد اخفض، انزل منه على كيفي، انزل انزل. هذا الشارع قدامي. يا رب ان شاء الله استفاديتوا. لا تنسونا بالاشتراك وال like، ومع السلامه.